صباح الخير البنات الفنات. كنتمنى ان وليدي، خليني ندير لكم ستوريات، راه هو لتحت كيتفرج هو ولونا. ايوا نتمنى ما يبداش يطلق دوك الغوتات ديالو ديال واع. بعدا خليني اختي نحطو هذا بحال هكا، الطاقة ديال الثراء. مرحبا بالبنات اللي دخلوا عندي جداد، مرحبا بكم. ان شاء الله الاحلام ديالكم كلها غتحقق. راه ما كنكذبش عليك ولا باغا شوفي، ما عرفتش علاش باش تعرفيني ما تنكذبش عليك، لانه اصلا هذه المجموعة هذه فيها غير الناس اللي زوينين بحالي انا. ثاني حاجه، انت كتخلصي مثلا 60 درهم بالدرهم ولا بالاورو، نقولوا حنايا ما كاملاش 6 اورو ولا ما كاملاش 6 دولار اللي كتخلصي. يعني تخيلي معايا الا جينا نشوفوا، المهم حنا بالنسبة لينا في اوروبا 6 اورو ما راه هي مساوية والو، 6 اورو ما كتسوى ما كتصلح، 6 اورو نقدروا نجيبوا بها غير. يعني تخيلي معايا انا هنا فين تعرفي انني معاك جدية وصريحه، اوكي؟ ماشي باغا نصب عليك وباغا نوهمك. شكون اللي كيوهمك؟ هو هذاك اللي كتكوني مثلا كتدخلي كي اقسم بالله سوف تكونين وتربحين وتوصلين، ولكن دخلي عندي لهاد ال master class اللي انا دايرة ولا اللي انا داير، وخصك تخلصي واحد الثمن اللي هو لا شيء، 1000 اورو ولا 500 اورو ولا 700 اورو ولا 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 ولا. non، تما نقولوا اوكي، يقدر الانسان كيتردد شويه، ولكن انا دايرة لك فقط 60 درهم اللي هي 6 اورو، ما كاملاش راه 5 اورو فاصلة. راه كاين اللي كيخلص 5 اورو فاصلة 99 سنتيم، والبنات اللي معايا قدام مثلا وقيلا كيخلصوا غير 5 اورو فاصلة 49. اول مرة كتخلصي 5 اورو فاصلة 99 سنتيم تقريبا. فهمتيني ولا لا؟ انا كنفكر ندير master class، ولكن انا ما بغيتش ندير master class online. بغيت نديرو ان شاء الله الا طول لينا الله في العمر، بغيت نديرو en direct، بغيت نديرو en direct وغنديرو مثلا ب 150 اورو، ثمن جد زوين ومناسب، واي واحد يقدر يخلص 150 اورو على هاد المعلومات مثلا اللي غنعطيوهم en direct. راه دابا كتشوفيني غير هكا في ستوريات، عرفت شناهي تكوني معايا في واحد الصاله ونكونوا كنهضروا انا وياك؟ راه oh my God، ماشي حيت انا مشهوره، non. بزاف الناس كيقولوا لي ساره انت في الواقع كتعطينا واحد الطاقة ماشي عاديه. داك النهار مشينا غير انا وراجلي، مشى يشري ليا الدايزون، وانا هكا كنهضر مع هذيك البنت هكا غادي نشري دايزون، عرفتي قالت لي واو عندك واحد l'énergie زوينه، قالت لي oh my God، قلت لها شكرا. قالت لي الطاقة ديالك، قالت لي كنت شوية مكتئبه، الخدمة راكي عارفه، قالت لي من الصباح وانا خدامه، حيت في الكورتي انجليز ما عندهمش داك ال turno، واقيلا ما كيبدلوش ال turno، surtout هذوك اللي كيكونوا responsables الى اخره، كنظن كيكون عندهم turno من الصباح واقيلا حتى العشيه. اصلا الكورتي انجليز كيسد تقريبا مع 9. قالت لي سبحان الله، قالت لي انا من الصباح وانا خدامه وما رشقاش ليا ومرخي، قالت لي جيت عطيتيني واحد الطاقة ماشي normale. anyway، دابا غنهضروا في الصح الصحيح. مرحبا بالبنات اللي دخلوا عندي جداد. شوفي، الا تبعتي ودرتي بالهضره ديالي، وربي اللي شاهد عليا اختي ما تساليني حلوف، ولا انا باغا لك شي حاجة خايبه، راه ربي فوق مني حاسبني وربي جازيني. راه ما تفرحيش، ما يسحبلكش هذاك الظالم، راه ربي ما تيحاسبوش، تيحاسبو. بلاتي ديري هكا، هاكي غسلي هادي وعطيها لخوك، واخا؟ واخا. صافي، انا دابا شوية نهبط. Est-ce que tu veux me pipi؟ مرحبا بالزيونات ديالي في العائلة ديالي ديال الميكاب. الصراحه الماريو ما بقاش كيقدني، حيت اصلا دابا راه ولا مقسوم، راكم عارفين الجهة ديالي والجهة ديال سيدي الحسن. خصني البنات، ما عرفتش شنو، خصني نشري شي بلاكار اللي نعمرو بالميكاب اللي ولا عندي ما شاء الله. ما علينا، anyway، سمعيني، انا دابا كندير ستوريات اللي هي مهمة بزاف. الا ما كنتيش intéressée ماشي مشكل، خليك معنا غير هنا. الا كنتي intéressée وباغا تبدلي حياتك وكتشوفي، حيت شوفي بزاف ديال المرات كنكونوا مثلا في la merde وكيكون عاجبنا الحال اننا في la merde، بحال انا مثلا اعوام وسنين وانا في la merde في الشوهه والى اخره، حتى من بعد. تخيلي معايا ملي كانت عندي 22 عام فاش درت السوشيال ميديا اول مره، كانت عندي 22 عام، ما جمعت راسي حتى ل 28 عام ونص، ايه 28 عام ونص. يعني c'est normal الا انت ما باغاش تتبدلي ماشي مشكل، خليك. ارجوك، انا اتوسل اليك ما تدخليش لعندي ال groupe، الله يسهل عليك. راه انا تنتعذب في الاخر تنبقى نبلوكي والله، والمشكل تنبلوكيكم حتى من ال compte ديالي. انا كنبغيكم تبقاو في ال compte ديالي، علاش؟ لانه اليوم على غدا، اليوم على غدا، اليوم على غدا كتبعيني. كنعطيك واحد الطاقة زوينه، صافي كيهديك الله صافي. ولكن دابا فاش كتبقاي تدخلي عندي وتتبقاي ما نعرف، راكي عارفه تديرونجيني، تنبلوكيك، تنصدق نبلوكيك حتى من ال compte. الناس اللي ما مهتماش بقانون الجذب، s'il vous plaît، ما تخسريش ديك 60 درهم ديالك ولا 6 اورو ديالك ولا 6 دولار ديالك زايدة فيك، تقهوي بها وما ديريش بها subscribe وتدخلي لعندي لهذا ال groupe. صافي، ما تدخليش، ما تدخليش. علاش فاش كنقول لك ما تدخليش عاد كتدخلي؟ بغيتك انت اللي دابا راكي تتفرجي وراكي في la merde وباغا تخرجي من la merde، اجي لهاد ال groupe. انت لا، انت عاجبك الحال فين راكي، خليك فين راكي حبيبتي، خليك. دابا بعد ما درت الاشهار اختي لل groupe ديالي، انا ندير الاشهار. شوفي، ما كاينش اللي يعرف يدير لي الاشهار من غير احسن مني انا، حيت انا عارفه راسي علاش كنهضر. البنات جداد، مرحبا بكم. انا مفتخره بكم حيت خديتوا هذا القرار، وماشي مشكل. شوفي، واخا خديتي القرار وتقدري من بعد تندمي عليه، ماشي مشكل، تقدري تانولي subscribe في الاخر ديال الشهر، يعني ما ترجعش. اما دابا صافي، راكي خلصتي هذيك 5 اورو فاصلة شي حاجه، فما يمكنش الانستغرام يردها لك، صافي كيدخلها لل système. الا تنادم معك الحال مثلا وما عجبكش الحال، انا متفهماك 100%، انا متفهماك. حتى انا شحال من مرة خلصت مثلا ودخلت لواحد ال master class ولا هذا ديال قانون الجذب وما عجبنيش، جاوني المعلومات ما حبيتهمش وما عجبونيش، ولا ما تكونيكتيتش مع المعلومات، ما تكونيكتيتش مع الشخص اللي كيعطيني المعلومات، وخسرت زعما واحد المبلغ، وقلت ماشي مشكل، خليفتها على ربي. وربي اللي شاهد عليا، في هذا الصباح هذا وليداتي راهم لتحت وبنتي مسكينه راها مريضه، دعيو ليا معاها، راه مسكينه فيها شوية ديال الرواح والسخانه، ما تساليني حلوف. ربي، عاوتاني نبدا نتاثر، هذا الشيء كيجيب ليا انا البكيه. كيفاش كلمة كتقوليها؟ واش هادشي السحر البنات؟ واش هادشي شعوذه؟ واش non، هادشي ماشي شعوذه وهادشي ماشي سحر، هادشي عطاه لينا الله عز وجل، عطاه لينا في الداخل ديالنا. شوفوا، انا غنشرح لكم باختصار هاد الشيء كيفاش داير، نعطيك ابسط الامثله. دولة فيها الملك، non؟ الملك هو مالك الدوله، ولكن من التحت ديالو كاين القاضي، كاين المحامي، كاين الوزير، كاين الرئيس، كاين العدول، كاين القايد، وكاين وكاين وكاين، non؟ لانه ما يمكنش الملك يكون منه هو، منه مالك، منه قاضي، منه وزير، من non، هو الملك مالك، ولتحت كاينين الناس الاخرين اللي خدامين، كل واحد عنده المنصب ديالو. هكاك الله عز وجل، bien sûr انا ما كنقارنش الله بالعبد، حاشا ولله. الله عز وجل، باش تفهميني وتعرفي ان هادشي ماشي سحور وهادشي ماشي شعوذه، شوفي، الله عز وجل هو الله، هو مالك الملك، مالك السماوات والارض. خلقنا ودار لنا جوج ديال الملاكين، ماشي حيت ربي زعما ما قادرش يشوف شنو درتي انت وشنو درت انا، هو بامكانه يشوف شنو درنا حنا كاملين، ولكن هو الله عز وجل، هو خلق ال système هكا الحياه، وحتى حنا في الحياة راه غاديين على هذا ال système. كتلقاي الرب ديال الاسرة اللي هو الاب كيخدم، الام من تحت ديالو كتربي الاطفال، يعني داك الشيء organisé هكاك. الله عز وجل ما خلقناش عبثا، خلقنا، دار لينا جوج الملاكين وعطانا واحد الحاجة اللي بزاف الناس ما عايقينش بها. علاش العالم، 80% ديال العالم، من الاخر 80% ديال الناس اللي تعيشوا فوق كوكب الارض تعيشوا في la merde؟ علاش؟ حيت ما عارفينش هاد الشيء اللي غنقول لك انا دابا. شنو هو الشيء اللي غنقول لك انا دابا؟ قانون الجذب، العقل الباطن. على فكره، حنا عندنا جوج ديال العقوله، باش تكوني فاهمه. في الشرح ديالو كتجي بحال هكا، وعندنا عقل واحد ولكن بحال نقولوا حنا مقسم، عندنا جوج ديال العقوله. عندنا العقل اللي هو دابا كي اكتوي، كنهضر تا تا تا، وعندنا العقل الاخر اللي داير بحال الماكينه، شنو ما سجلتي فيه كيتسجل، كان خايب كان زوين. فهذاك تنسميوه العقل الباطن، وهذا العقل ال actif اللي مثلا كتقولي واخا. ولكن باش تعرفي، شوفي، سبحان الله، العقل اللي راه ماشي actif، يعني العقل اللي الباطن والعقل اللي actif، تخيلي معايا الباطن هو اللي كيحكم في ال actif. شنو بغيت نقول لك؟ الله عز وجل عطانا العقل ديالنا وعطانا الاحساس وعطانا التخيل. تخيلي معايا، يعني ربي كيقول لك انا نعاونك، ولكن انت انا راني عاطيك باش ربي ما خلقناش وحقرنا في الحياه. تخيلي معايا، حنا ما محقورينش، حنا عندنا كل شيء في ايدينا، راه غير حنا ما كنعرفوش نتصرفوا وما كنتصرفوش. عطينا كل شيء في الايد ديالنا. واش في اخبارك نقدروا نوليو؟ مليارديرين، نقدروا نوليو اغنياء. غير هو المشكل اللي كاين هنا قلة الصبر. عباد الله، سيدنا، شكون هذاك السيدنا اللي مسكين عاش في بطن الحوت 100 سنين، 40 سنة ولا ما شحال من سنه؟ سيدنا ايوب. شوفي، سيدنا ايوب صبر 40 عام ولا 50 عام، وربي خرجوا من هذاك البطن ديال الحوت وعاش حياة زوينه. شوفي، سبحان الله، سيدنا يوسف صبر 20 عام في السجن، ومن بعد جزاه الله وخرج من السجن ولا هو من الحكام فوق الارض. علاش انت ما صبوراش؟ هذا هو المشكل اللي كيخلي اي حاجة كتبغي ديريها كتبلوكا، هو هذا المشكل هذا ديال امتى. كتقولي غنولي غنيه، امتى؟ علاش؟ مالكي مالكي؟ واش انت ولا انا غنكونوا احسن من الرسل والانبياء اللي صبروا سواء على الذل، سواء على الحقره، سواء على القهره، وفي الاخر وصلوا لاعلى المراتب؟ واش نكونوا حنا احسن منهم؟ حاشا ولله، حنا ماشي احسن منهم. علاش ما نصبروش؟ دابا انت تقولي لي صار في عمرك 29 عام، فينا هي برابوس ديالك مثلا؟ فينا هي الطوموبيل ب 300 مليون؟ علاش انت ما راكباش على طوموبيل ديال 300 مليون؟ علاش ما عندكش فيلا بحال كريستيانو رونالدو فيها اربعة ديال الطبقات و25 غرفة و13 طواليط واربعة ديال الكوزينات والخدم والحشم؟ علاش؟ ياك انت كديري قانون جذب؟ انا الفرق اللي بيني وبينك، هادشي اللي دابا انت كتفكري فيه وكتقولي علاش مثلا صعرا لو دودو، زعما ما كنظنش تكوني كتفكري هكا، حيت ما دام دخلتي لهنا الا ودخلتي بواحد القناعة وعارفه شوية بشوية غادي يوصل كلشي. انا الفرق اللي بيني وبينك هو انا كنعيش الثراء، واخا نقولوا ما كنركبش على السيارة ديال 300 مليون، انا عارفاها غادا توصل، حاسه بها، حاسه انني انا كنحمد الله ونشكر على السيارة اللي عندي دابا. راني مثلا شاريها غير ب 10 او لا غير ب 15 مليون اللي هي 15,000 اورو. عجباني، فرحانه. ملي انت كتفرحي بالاشياء البسيطة اللي كاينه في حياتك، كتجي الاشياء الثقيله. انا كنامن بواحد الحاجة اللي انت تقدري تكوني ما كتامنيش بها، كنامن بالصبر. الا صبرت غادي نوصل، وصبرت، vraiment صبرت. انا في 2023 كتبت انني كنلبس من الماركات العالميه، غادا نهبط نوريك الكتاب. كتبت انني كنلبس من الماركات العالميه، و vraiment دابا ولاو عندي اشياء من الماركات العالميه. oui، شوفي، بيتي عامر ب les bagues ديال ب shopping bag ديال غوتشي، ديال ديور، ديال. انا صبوره. ياك كتبتها في 2023 وتحققت حتى ل 2025، 23، 4، عامين ونص. ها مؤخرا راه في اواخر 2024، non، ماشي في اواخر 2024، في الاول ديال 2025 باش بديت كنشري. خديت ال poussette، خديت ال sac ديال سميتو ديال ال poussette، خديت هاد الصنداله ديال الصيف حتى هي من عند غوتشي، وخديت وبديت كناخذ شويه، كناخذ المايك اب من هنا من لهيه، تا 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 الى اخره. خديت ليا اول sac اللي شريته انا، هذاك ديال غوتشي، راه فايت لي شاركتو معكم. هذاك اول sac شريته انا. ودابا ان شاء الله راني كندير ال manifestation على واحد ال sac من كريستيان ديور، cute، واحد السويك تا هو صغيور زويون، كندير عليه تا هو ال manifestation تا هو ان شاء الله. المهم راني شريته، غادي يوصل قريبا الى اخره. الصبر، الصبر هو كل شيء. صبري صبري، عيشي. واحد المقولة قريتها في واحد الكتاب وعجباتني، عرفتي؟ وقلت هذاك النهار راجلي، قلت له شوف نقول لك واحد الحاجة الحسن. قال لي شنو؟ قلت له دي شنو ندير شنو ندير شنو ندير، حيت راجلي فيه واحد القاعدة خايبة كانت فيه ودابا حيدها. ملي شافني بديت كنتقدى من هاد الماركات وهاد الشيء، بدا كيقول لي وانت كل دقيقة كتشري تشري تشري تشري. بدا كينقر عليا وانا نفهمو، قلت له الحسن اجي نفهمك، شوف ها كيفاش وها كيفاش وها كيفاش وها كيفاش. من تما الصراحة ولا هو كيدعمني، كيعطيني مرة مرة هكا نشري، هو كيشري ليا مثلا هكا شي petit détail ولا شي حاجة باش ندير unboxing، تا تا الى اخره. بحال شري ليا الدايزون، شري ليا السبرديله ديال غوتشي، هو اللي شرا هادوك اللي درت لكم فيديو عليهم البارح ديال دوك الطرابش ديال les bébés ديال لونا وال bébé من غوتشي. يعني تا هو، وقال لي غنشري لك المايك اب، حنا غنشوف. قال لي غنشري لك الماكياج من غوتشي، قال لي ما تفوتيش 600 الاورو. صافي، وانا درت في السله، وصلت ل 640 اورو، ودابا كنتسنى اختي يعطيها ليا. عندي باش نشري، ولكن سمحي لي، من وعد وفى ومن وفى دخل الجنه. يعني فهمتيني شنو تنبغي نقول لك؟ خلاصه القول، الصبر زوين، الصبر زوين. شوية بشويه. انا اختي بشوية عليا. قريت في هذاك الكتاب، قال لك تصرفي، سمعي مزيان، تصرفي بحال الا عندك 100 مليار في ال compte banque ديالك. هاد الكلمة اثرت فيا لواحد الدرجه، والله ربي شاد عليا، انا تنقولها لك دابا وكنتشوك. اثرت فيا هاد الكلمة لواحد الدرجة لا تتصور، كتصورش، ما تتصورش، ما تتصورش، ما تتصورش. اثرت فيا، لقيت باللي vraiment هاد الهضرة كاينه. تصرفي كأن عندك 100 مليار في ال compte banque ديالك. شوفي على كلمة، وهاد الكلمة عندها معنى كبيرة، سبحان الله. يعني فهمتني شنو تنبغي نقول لك؟ خلاصة القول، الصبر زوين، الصبر زوين. شوية بشوية. انا اختي بشوية عليا. قريت في هذاك الكتاب، قال لك تصرفي، سمعي مزيان، تصرفي بحال الا عندك 100 مليار في ال compte banque ديالك. هاد الكلمة اثرت فيا لواحد الدرجه، والله ربي شاد عليا، انا تنقولها لك دابا وكنتشوك. اثرت فيا هاد الكلمة لواحد الدرجة لا تتصور، كتصورش، ما تتصورش، ما تتصورش، ما تتصورش. اثرت فيا، لقيت باللي vraiment هاد الهضرة كاينه. تصرفي كأن عندك 100 مليار في ال compte banque ديالك. شوفي على كلمة، وهاد الكلمة عندها معنى كبيرة، سبحان الله. شنو غتخسري؟ راه قانون الجذب ماشي غير نوض في الصباح ونكتب ونتخيل 5 ديال الدقائق ونمشي نبدا في الحياة la merde اللي راني عايشه فيها. قانون الجذب تصرفات. ويلي، وانت عقلتي عليا؟ كنتي متبعاني كيف كنت انايا مشهورة وعندي les followers والتخربيق و la taille، ومشيت درت la taille في تركيا وندير هكا وندير هكا. كنتي كتشوفيني عندي شي ماكياج من غوتشي ولا عندي شي ماكياج ديال كريستيان ديور ولا عندي شي ماكياج ديال YCL، YCL، ايف سان لوران. راني قلتها صحيحه؟ كنت كتشوفيني كنت كنلبس من الشين، كنلبس من برشكا، حيت زاغا كانت كتجيني غاليه. قليل الا تقديت منها شي حاجه، ما تقوليها لحد، والفلوس دايره، هادي غير الفلوس دايره. راه خلاها عاوتاني حتى في واحد الكتاب قريت، قال لك la classe ما كتباعش. statut، statut ماشي هو تكون عندي الملاير، statut هو نعيش على اساس انني مليارديره. تصرفاتي، نقدر نكون انا عايشه في منزل عادي، عندي سيارة عاديه، ولكن كنبان. ما كتلاحظيش بعض المرات كتقولي، كتشوفي شي واحد كتقولي واو، هذه باينة عندها الملاير، وكيقول لك الصديقة ديالك non، هذه خدامه غير في واحد agence بحالنا بحالها. كتقولي واو، كتبان تقولي راها archi milliardaire. شوفي كي كتمشى، شوفي كي كتهضر، شوفي كي كتلبس، واو. هادشي اللي بغيتك توصلي ليه نتيا. نتصرف على اساس انني ثريه، انني انثى، نتهلا في راسي، ندير ضفيرات ديالي، نقي الحويجبات ديالي، ندير الرموش، نتكلم هكا، نتكلم رغم ان بزاف الناس ما يحملونيش، ما على باليش، انا غنيه. ثراء، نتصرف كانني ثريه. ثراء نحس به. ونقولها ونعاودها، قانون الجذب ماشي غير هي نكتب ونتخيل، قانون الجذب افعال، نعيش، نتصرف، نوض في الصباح ندير موسيقى كلاسيك ولا ندير القران، ندير اذكار الصباح، ندير كاس القهوه. نخرج نشوف في السماء، نشرب كاس القهوه، نتصرف، نهضر بالصواب، نهضر بشوية عليا. البلاصة اللي يكون فيها المشاكل نهرب منها، au revoir، je suis occupée، انا ما مسالياش. ما ندخلش مع الناس في نقاشات وفي جدل. الشخص اللي غنهضر معاه ويبقى يتجادل معايا على واحد الحاجه، نقول له oui، عندك الحق، désolé، اسمح لي، نخلي صافي. الا انا عارفه هذاك الانسان غلط في ديك المعلومة وانا هي اللي عندي المعلومة الصحيحه، ما نتجادلش معاه، دبر راسو، ما شغليش فيه. ما نبينش العالم واش هذا الشيء صحيح ولا غلط. ماشي شغلي. اللي بغى يعرف الصحيح من الغلط ينوض هو يتقعد، يعاودها لراسو، يقلب على حياته. انا عارفه ان ديك الحاجة صحيحه وهاد انا جاية وهاد الحاجة غلط. ما نتناقشش مع الناس يتجادلوا معايا، كنضيع l'énergie ديالي، كيتدمروا ليا الاحلام ديالي. ما نتجادلش معاك، désolée. وخلاصة القول البنات، خلاصه القول، عيشي بحال، شوفي المقولة ديال اليوم، عيشي وتصرفي كان عندك 100 مليار في ال compte banque ديالك. مش كنقول لك نوضي خسري وبقى، non، ما نشحش في راسي الاشياء. استغفر الله. واحد الحاجة نسيتها، شتي نسيت ما نكمل على هذا، كندخل في موضوع كيدخلني في موضوع. شتي هذاك ال plan اللي قلت لك ديال شو انا شحال هذيك كنت، شو كي وليت، سبحان الله. شوفي شحال هادي واخا كانت الفلوس دايرة وطا طا طا، والله الا كانت الفلوس دايرة بحال دابا. دابا راه الحمد لله دايرة اكثر، ولكن حتى شحال هادي راه كنت مزيانه، كان عندي اللعاقه ومازال عندي اللعاقه يعني، ولكن كانوا تصرفاتي ما كانش كيبان فيا انني classe والو. كنت كنبقى نهضر وندير هكا. شي سبحان الله، ملي وليت كنتصرف على انني ثريه، وليت ثريه.